السلام عليكم. Hello كاكا باشا، hello. كاكا، طريق مفتوح؟ والله طريقة مسدودة، دو قورم سيدها بيش مسدود طريق، قال ينفتح طريق دو، طريق دو ينفتح. كاكا، بس فهمني، الطريق ايش وقت ينفتح؟ ولا نوزان عربي. كاكا. كاكا، طريق دو دو ينفتح، طريق دو دو ينفتح سارع. هسه مسدود طريق، زحمات، سيارة جزء ينفجر عليك السيارة، ينفجر عليك. كاكا. الدنبر ينفجر عليك متي هذا، شوف هذا الدنبر راح ينفجر عليك. كاكا، انت وين اهلك؟ والله انا هسه قبل شويه خابرتهم بالبيت. Hello كاكا، hello. كاكا، وين اهلك؟ هسه شوي خابرتهم بالبيت، موجودين. لا لا، بيتكم يعني وين؟ بيتنا بالحوش، بالحوش. لا، يعني سكنكم. سكننا كركوك. اول ما تزب كركوك يظل يمشي بالتاكسي، يلقى برميل مال زباله مال البلديه، هو بسده باب اصفر، هناك يلقى بيت مال احنا. زين كاكا، كم اخ عندك؟ ولا جو، اني سيه. ابوك ايش كبره؟ ابويا ولا كبير، احنا دوسيه، ابو يصير زهار وتربط بدوشاس. لا كاكا، يعني ابوك من زمان عندكم؟ شنو مسواق؟ طبعا قديم ابوي. يعني جانينه من يمت؟ ولا شنو هالسؤال؟ سؤالك هذا مو خوش سؤال. سؤالك هذا شنو؟ انا ابوي قديم. لا، مو انت ابوك شنو؟ ابوك زايد جديد انت؟ هسه مو سالنا احنا. ابوك زايد جديد؟ هسه سالت كردي بذيك السيطره، قلت له ابوك ايش كبره؟ قال والله من زمان عندنا، يعني من اول ما جيت على الدنيا هو عندنا. ولا انا من زمان، انا هم من اول ما جيت على الدنيا ابوي موجود. قديم. لحد الان موجود. قديم. وذاك اليوم سخن راد يروح، مرض حيل تمرض، راد يروح، بس انتو اجازه النوب، اجازه النوب. وين راح يريد يروح؟ ولا اراد يموت، يروح، بس انه انتو اجازه. ايش قد؟ والله ما ادري، اجازه النوب يسخن ويروح. تتمنى ايش قد يعني انت؟ ولا اجازه، انا اتمنى من هنا الخميس اللي يجي. ليش؟ كافي عايز كافي. لا، انت اجازتك الصادفه الخميس، يعني ايش عجب؟ اي، ما اجازتي انا، والله ما اريد يموت باجازتي. لا، انت ما تنزل نفسك. اي، انا ما اريد يموت، انا يوم بالدوام على مود انزل يروح اجازه. اجازه انا يروح. يلا كان يروح فرم مسيطرة. هلا حياتهم. هلا باشا. هلا.